السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد او في vlog جديد. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. قبل ما نبداو في الفيديو البنات، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس لاول مرة كتشوف القناة ديالي باش العائلة ديالنا تزيد تكبر، وما تنساوش تدعموا هذا الفيديو باكبر عدد ديال اللايكات باش يوصل لاكبر عدد ديال الناس. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا نساريكم كما ديما في واحد الجولة ممتعة في اجمل وفي اهم المحلات اللي كاينين ديال الملابس. غنشوفوا التخفيضات، غادي نشوفوا واش باقي شي تخفيضات في اسبانيا ولا ما باقيش. فبقاو معايا حتى الاخير بطبيعة الحال، ما تمشيو فين، وجدوا لكم شي كاس القهوة ولا شي كاس ديال اتاي واستمتعوا بالفيديو ديال اليوم. يوم ان شاء الله كما كتشوفوا غادي نساريكم معايا. فهنا بديت لكم باول محل كيكون هكا في ال centre ديال المدينة، في ال centro، سميتو OBS او اللي هو OBS بالاسبانيه. واحد المحل اللي فيه ملابس بجوده عالية، معروف بزاف وانا كيعجبني الصراحة. تا هو دار تخفيضات، فانا تصدمت الصراحة من مشيت لقيت واخا باقي رحنا عاد غير في شهر زعما شهر 8، يعني باقي ما دخلت حتى شهر 8، يعني احنا في الاواخر ديال شهر 7 تلاقيت تخفيضات تقريبا سالاو. ومن قبل راه كان يعني العكس، كان في هذا الوقت عاد كتبدا التخفيضات اولا كيبداو ال rebajas، كتبدا الحاجة عاد كتنقص. ولكن هذا العام لا، ما شاء الله، يعني الحوايج تقاضاو تقريبا كاع اللي فيهم ال solde راه تسالاو تقريبا، بقات شي حاجة اللي قليله. فكما كتشوفوا فاللي درت لكم في الاول هذوك الملابس ديال البنات هما اللي كان فيهم شي ديال التخفيضات، هادو ديال الدراري ديال الوليدات ما كانش فيهم شي تخفيضات اللي هما كبار صراحة، من غير هكا شي شورطات شي تريكوات، ولكن ماشي شي حاجة زعما كبيرة. البنات باقي شي حاجة. وبالنسبة لهادو ديال المراهقات يعني سراو الكبار شوية، فهادو داروا لهم 30 الاورو، ولكن بال solde 50% كيوليو يعني 15 اورو، كيوليو 15 اورو. المهم هي 29 اورو 95، دائما كيكبروا لينا ديك 29 وديك 99 سنتيم كيديروها صغيرة ما تبانش. ومن بعد دزنا هنايا لواحد المحل حتى هو من احسن المحلات اللي كيعجبوني، اللي سميتو كايدي. هو واحد المحل اللي حتى هو زوين بزاف، فيه الملابس ديال الاطفال وديال يعني الكبار واحد شوية، كيكون فيهم هكا عندهم ال calidad زوينة في الحوايج، حوايجهم صراحة زوينين. ففي هاد المحلات لا في OBS ولا في هاد المحل ديال كايدي ولا واحد المحل غنوريه لكم في اخر الفيديو. فهاد المحلات هادو الا ما كانش فيهم ال solde راه ما تقدريش تشري منهم، لانه كيكون الاثمنه ديالهم غاليين. وراه كاينه واحد الترخيطه اولا واحد la carte كيصايبوها لك، فالا كنتي معاهم يعني مشتركة اولا socia كيعطيوك واحد 4 اورو حتى ل 10 اورو، يعني كهدية في عيد الميلاد ديال الوليدات. يعني ملي كيكون عندك عيد الميلاد ديال شي واحد في وليداتك كيعطيوك واحد التخفيض ديال 4 حتى ل 10 الاورو، ولكن خاصك تدخلي معاهم socia وديري واحد الترخيطه كتخلصي عليها 4 الاورو. فاوكايدي دايرة هاد الترخيطه هادي. ما لقيتش شي حاجة زعما الصراحة في اوكايدي، فخرجت ومشيت لل CA. فال CA راه معروفة بزاف بزاف وكلشي كيتقدى منها، حتى هي حويجاتها واعرين بزاف بزاف، ما كيكشفوش صبني وعاودي الصراحة، حوايج اللي كيكونوا buena calidad صراحة زوينين بزاف. فدرت لكم حتى هي فيها واحد الجولة، وحتى هي لقيت صافي يعني جابوا nueva colección وحيدوا تقريبا كاملين اللي كان فيهم ال rebajas، بقات غير واحد الكمية اللي هي قليله. ولكن ال CA ما عندهاش واحد الاثمنه اللي يعني غالية بزاف بزاف، فكتقدري تشري يعني بلا داك التخفيض الكبير، يعني كتكون واحد الاثمنه يعني كتراوح ما بين 15 25 الاورو، ما كتكونش واحد الاثمنه يعني اللي غالية بزاف. فالا كانت شي حاجة خاصاتك فتقدري تشريها صافي. هادشي كامل اللي كتشوفوا راه جديد، اما التخفيض راه هادشي اللي كاين. والصراحة الا كيجيني ما نعرفت، ولكن راه اكبر تقوليبه هي التخفيضات هادو كيقولبونا بهم. لحقاتاش كتشوفي حويجات من ما يكونش solde، كتشوفي شي حويجات زوينين، ولكن من كتمشي في الاوقات ديال التخفيضات كتلقاي دوك الحوايج ما بقاوش، وكتلقاي مشاو عند حويجات يعني كاين مشاو عند يعني جابوا حويجات اخرين كاع انت كنتي ما شايفاهمش في المحل، حاطينهم ومنقصين فيهم. فداك الشيء علاش ما عرفتش يعني واش هاد الشيء يعني، وعطيو لينا رايكم في التعاليق واش حتى نتوما كتحسوا بحالي زعما انه هاد التخفيضات ما كيكونوش في الحوايج اللي كنشوفوهم في المحلات قبل من الوقت ديال ال rebajas. من بعد جبتكم هنايا البيبكو. بيبكو هو المحل ديال الدراوش. ففيه الاثمنه اللي رخيصة بزاف، يعني ماشي ضروري تستناي تخفيضات، فالاثمنه يعني عندهم الاثمنه مناسبة بزاف بزاف. وهما راه الحوايج ديالهم زعما ماشي ديال واحد ال qualité بحال المحلات الاخرين، ولكن كديباني بهم. فالانسان الا ما كان محتاج كيديباني، خصوصا في البيجامات نتاع الدار، فكيكونوا عندهم ثمنات مناسبة. صراحة زوينين بزاف حتى هما، لقيت عندهم واخا الاثمنه عندهم رخيصة، فتلاقيتهم هما مصولدين على المحلات الاخرين. فاسمحوا لي البنات، الصوت ديالي راه عيان بزاف بزاف، تبوبحت، فالفيديو يعني سجلته بصعوبة لانه الصوت ديالي كنهضر بواحد الصعوبة، فاسمحوا لي بزاف بزاف. وبالنسبة كما هكا غنكمل معكم الفيديو. بطبيعة الحال كاين تخفيضات في هذا المحل عجبوني بزاف، وكاين شي حوايج وصلوا حتى لاورو 80، يعني كاين شي تريكوات اورو 80، 1 اورو، 4 اورو، 3 اورو. المهم الاثمنه رخيصة الصراحة بزاف بزاف، داروا واحد ال solde زوين، واخا هما اصلا الثمن ناقص وزادوا نقصوا. وبيبكو راه ما كتبيعش غير الحويجات ديال الوليدات، فكتبيع حتى الديكورات كما شفتوا معايا في بداية الدخلة اللي دخلت، فكيكونوا بعض الديكورات. صراحة داك ال vase الذهبي اللي وريتكم في الاول عجبني بزاف، كيكونوا بزاف ديال الحويجات ديال الدار. هاد الجهة هادي راه فيها الحويجات ديال الدراري. فانا البنات في هاد الفيديو راه درت لكم غير مقتطفات باش تشوفوا شنو كاين. اما الا كنتو باغيين انني ندير لكم يعني جولة تكون معمقة، يعني هكا في شي محل كيعجبكم، ان شاء الله راه مازال غيجيو فيديوهات ان شاء الله، غادي نركز لكم فيها غير على محل ولا جوج باش هكا نشارك معكم الاثمنه ديال كل شيء. فاكتبوا لي في التعاليق واش بغيتو هكا تشوفوا يعني واحد المحل كاع داكشي اللي فيه الداخل، يعني وشنو كاين في التخفيضات في داكشي، يعني نشد لكم ب les détails ب les détails، فخليوها لي في les commentaires. صافي هنايا كنمشيو كنتمشاو، كتشوفوا هنا الحويجات ديال الدار، عندهم شوية من الاثاث، الفط، يعني داكشي تقريبا شي ديكورات، يعني كيكون عندهم بزاف د الحوايج زوينة الصراحة. وكما قلت لكم راه الثمن عندهم مناسب بزاف بزاف، يعني الثمنات عندهم راه مزيانه، ماشي شي ثمنات غاليين. شوفوا هاد الطوابله البنات راه حمقوني، جاو في اللون الذهبي يعني، وديك اللوحة من الفوق بحال الرخامه، يعني راه هاد الشكل ديالها اللي خرج يعني راه moderne، وخرج يعني كما يقولوا à la mode، وشي حاجة اللي واعرة كتحطيها في الصالون. جاو واعرين دوك الطويبلات صراحة، ما بانليش فيهم الثمن. وصافي انا درت لكم غير واحد الجولة خفيفة تماك. صافي من بعد ما ساليت فشديت الطريق direct طلعت لاكبر centro comercial عندنا هنا في المدينة، كبير بزاف وفيه بزاف ديال المحلات، فيه كيابي، فيه المحلات ديال الصبابات، برينتر، جيدي، يعني كاين بزاف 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 ديال المحلات. واحد centro comercial اللي كبير صراحة وزوين بزاف، يعني ما شاء الله فيه كل شيء. فشوفوا البنات درت لكم بعض اللقطات من الطريق، من الجو، من شوية ديال الخضوره، باش هكا الانسان يرتاح في الفيديو ويشوف الفيديو ممتع، فيه شوية ديال النضارة، ماشي غير الحوايج الحوايج الحوايج. وصافي هنايا ملي كتدخلوا البنات، هذا هو الباب ديال ال centro comercial، الاسم ديالو لافيرا. كما شفتوا شنو كاين ديال المحلات راه كيكتبوهم تما، فيها سفيره، المهم بزاف بزاف ديال المحلات. فانا راه ما دخلتش في كلشي، بيرتشكا، المهم فيها بزاف ديال المحلات، زارا، يعني مانغو، كلشي على ما كتقلبي راه كاين. فهنايا راه خديتكم معايا في جولة تشوفوا لداخل كيفاش راه فيه محلات بطبيعة الحال اللي الثمن ديالهم مناسب، وكاينين محلات اللي الاثمنه فيهم غالية وطالعه بزاف. فشوفوا هنايا الذهب البنات، هذا راه الذهب حقيقي، باش تشوفوا هكا شوية د الاثمنه عندنا هنا في اسبانيا شحال كيدير الذهب، لانه كاين البنات اللي كيبغيو يعرفوا الاثمنه. فشوفوا البنات بحال هاد السلسلات راه كيديروا 800 الاورو، راهم رقاق ماشي غلاظ، لانه هنا الذهب تقريبا هنايا ما كتشوفيش شي ذهب اللي هو غليظ وعامر، ولا كتلقاي شي ensemble اللي كيكون هما كيبيعوا داكشي غير خفيف، خواتم رقاق، يعني داكشي غير خفيف. فداكشي علاش كتشوفي داكشي غير خفيف، يعني ماشي داك بحال حنا يعني في المغرب ولا في البلاد كتلقى يعني عندنا في العرب كيديروا يعني الذهب عريض والخواتم عراض، يعني السناسل، القرموطات نتاع اولا الكرامط نتاع اليدين. اما هنايا لا، داكشي عندهم غير خفيف ورقيق وصغيور يعني، والاثمنه راه نار هنا، الذهب عاود كان غالي بزاف. صافي البنات هنا كما كتشوفوا هذا المحل ديال جيدي ديال الصبابط والسبرديلات، كيبيعوا les marques بطبيعة الحال، هم في التخفيضات داروا هذا العام. واحد التخفيض اللي قوي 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 بزاف الصراحه، وصلوا الاثمنه عندهم حتى ل 80%. فاللي ما خداتش هذا العام شي سبردينه تمشي تاخذها من جدي، لانه داروا يعني واحد الاثمنه اللي رخيصة بزاف، وداروا اثمنه اللي ناقصه الصراحه، وداك الشيء عندهم buena calidad لانه كيبيعوا كما قلت لكم les marques. هنا غادي ندخلوا لكيابي. كيابي اللي هي ايضا واحد المحل اللي معروف صراحه، ولكن ما خديت منه والو انايا، ما عجبني زعما شي حاجه، ما لقيتش تخفيض، وحتى الحوايج ما لقيتش حاجة زعما هكا عجباتني. فعندهم داكشي اللي داروا فيه التخفيض، داكشي اللي ما عجبنيش الصراحه، وكتبقى داكشي اذواق. فبحال هادو داروهم ب6 الاورو، وهاد اللبيسات داروا لهم 7 الاورو. كاين اللي داروا ليهم بحال هادو ديال الدار صوفيطمات ب3 الاورو. هذا اللي عجبني صراحه، واحد الثوب فيه خفيف خفيف بزاف بزاف، داروا له 4 الاورو. هذا السريويل هذا ديال البنيتات داروا له 4 الاورو، راه خفيف وزوين زعما مبرد للصيف. هادو 2 اورو، هادو يعني ديال يعني الكولونات راه مرخص صافي. هنايا كما كتشوفوا سبيطات داروا لهم 9 اورو، دوك ال chanclas داروا 4 اورو. هنايا دابا طلعنا البيرشكا. بيرشكا هي واحد المحل ديال ال jóvenes، ديال الشباب، فيه يعني هكا حويجات يمكن انك تاخدي منهم سراول زوينين، تريكويات عراض وطوال واحد شويه، كيكونوا كاينين تما. يعني بالنسبة للبنات اللي كيبغيو هكا العرض في السراول، راه كيكون عندهم السراول عراض عراض للبنات المراهقات والبنات هكا الشابات وحتى الشباب، راه تما الحويجات. فتا هما داروا تخفيض زوين. كاينين السراول اللي وصلوا حتى ل 12 الاورو، وكاين ديال التونيات وصلوا حتى ل 8 الاورو. يعني بيرشكا هاد العام حتى هي دارت واحد التخفيض اللي زوين. فانا كنصحكم في هاد العام، يعني اللي بغات تاخذ سراول او لا تمشي يعني سراول ديال gimnasio او السراول ديال جين، فعليها بيرشكا. الحوايج ديال ال bébé اللي بغات عليها بالسي ا، ويعني اللي داروا تخفيضات مزيانه، كاينه السي ا وكاينه بيبكو اللي هي دائما اصلا هي ثمنها راه مناسب. فهادو صراحة مزيانين وباقي الحويجات زوينين وكاين اثمنه مناسبه. شوفوا البنات، هادو ديال الجين راه 15 الاورو كانوا كيديروا في الاول، كاين اللي كانوا كيديروا 32 اورو، كاين اللي كانوا كيديروا حتى ل 40 45 الاورو. يعني راه دار التخفيض بيرشكا زوين. وكما قلت لكم راه هذه هي يعني واحد الجولة اللي هي بسيطه. حمقوني البنات هاد الصيكان هادو، شفتهم عجبوني، قلت والله حتى نوريهم لكم. داروا لهم 20 اورو، ولكن الصراحة راه زوينين. رونت الدنيا، طاح ليا ال sac، ولكن عجبوني بزاف هاد الصويكات هادو. فالبنات هاد الجولة راه كانت غير خفيفة وظريفه، كنتمنى انها تعجبكم وانكم تشجعوني. القناة يعني كما كتعرفوا راه يلاه بدات، فكنتمنى انكم تشجعوني الا عجبكم المحتوى، وان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات جداد وقادمه اللي زوينة ان شاء الله، وان شاء الله تعجبكم. هادشي اللي كنتمنى. اما هاد المحل اللي في الاخير، فواحد المحل اللي رائع كيبيع غير الحويجات ديال الوليدات والبنيتات الصغار، يعني ديال les bébés. واحد المحل يعني من اروع المحلات اللي كاينين صراحه، انا كيعجبني نشري منه حوايجو buena calidad، ولكن الاثمنه كيكونوا عنده غاليين. الا ما خديتيش في ال solde فكيكون الثمن عندهم مرتفع شويه. فكما كتشوفوا هادو راه منقصين فيهم، عندهم حويجات صراحة انيقين وزوينين بزاف بزاف، انا كيحمقوني خصوصا ديال البنيتات هكا ensemble ات كيكونوا لي زوينين. فالبنات شكرا لكم، فالفيديو صافي راه وصل للنهاية ديالو، كنتمنى انه يعجبكم، تكونوا بقيتوا معايا حتى الاخير. اللي بقات معايا حتى لهنا ما تنساونيش بالدعم ديالكم. نقول لكم بسلامه عليكم، نتلاقى بكم ان شاء الله في فيديو جديد، الى اللقاء.